مرحبا، أنا لينا نداف، رسامة قصص وكتب أطفال، برسم مجلة شاما وأسامة، ورسمت أكثر من 30 كتاب لعدة دور نشر عربية وسورية. بعملي كرسامة أطفال بطمح أنه كل لوحة مرسومة بقصص الأطفال تكون لوحة ذات جودة وقيمة بصرية وجمالية عالية، مثل أي لوحة بتشوفوها بأي معرض فن تشكيلي. إن شاء الله أوصل لهي المرحلة. الفن هو لغة الروح والعقل والمشاعر، هو لغة بتوحدنا كلنا وبتلغي كل الحواجز والفروق بيننا. مشان هيك بقلكم بتشاركوا بمسابقة ألوان وأفكار. مسابقة ألوان وأفكار هي فرصة حلوة لنطلع من الضغوط والتفاصيل والروتين اليومي، لنجتمع كعائلة على الحب والجمال والأفكار. وبحب أقول للأطفال ارسموا بحب وسعادة، مثل ما أنتم وكأنكم عم تلعبوا، مثل ما بتعملوا دائما، مثل ما بترسموا دائما بالعادة. وبحب أقول للأهل والمعلمين إنه كل طفل هو فنان وهو مبدع، مشان هيك آمنوا بقدراتهم. مهمتنا بس ندعمهم ونشجعهم ونسمع لهم ونصغي لهم ونأمنهم شو بنقدر من أدوات. يلا افردوا الأدوات والأوراق وخلونا نشوف إبداع كتير وجمال كتير، نكبر مع بعض. ألوان وأفكار نحو عالم ملون.